قبيل شهر 6/2022 11/6/2022 قبيل الفجر. موعودين خلال هاليومين رح يظهر قبيل الشروق بساعة كوكب عطارد. أنا عم نشوف الزهرة وعم نشوف هاي الزهرة على أقصى اليسار لتحت، وعم نقدر والله نطلع بينشاف كوكب المشتري قبليه المريخ، ما بعرف كان ظهر هون، وزحل. كوكب الزهرة والمريخ والمشتري وزحل أيضا ظاهر، وبعد يومين بهذا التوقيت رح يظهر أيضا عطارد لأول مرة من فترة طويلة كثير. بيصطفوا 5 كواكب. فجر 11/6/2022. في الأيام القادمة رح تصطف كواكب 5 مع بعضها. ما رح يتكرر هذا المشهد حتى العام 2040 تقريبا، بيوم 13/14 قبيل الشروق بساعة رح نشوف كوكب عطارد. بعدين مثل ما ظاهر الآن الزهرة، والآن حتى ظاهر ممكن ما يبين عليكم المريخ والمشتري، وأيضا كوكب زحل. حتى بيوم 24 رح يكون القمر هلال بينهم. يعني بالحقيقة نحن بهذا الشهر السادس من عام 2022 عام منمر بالقدر بشكل رقمي غريب. أيضا مو بس تقاطعات فلكية، بوابات رقمية أو بوابات طاقية، هذه بتنشط شيء بداخلنا. هذه بتخص اللاوعي. أصلا كل الكون رقمي، أي ديجيتال، فما في أي معلومة إلا ما إلى أساس باللاوعي فينا. اللاوعي عم بيمثل الأثير، عم بيمثل تقاطعات زمنية ضمن مكان معين. هذه التقاطعات لا نفكر إنها عبثية، بالعكس. الآن من خلال الفيزياء الكوانتية
عم يقترب العلم من اكتشاف رائع الجمال لحقول طاقية قريبة لنظرية الأوتار، للأكوان الموازية، للأبعاد ال11 لطبقات الوجود، عوالم فوق عوالم. فنحن بصراحة مرينا بهذا الشهر بيوم 6/6/2022، أي 6. وطبعا في البعض عمل تقنيات معينة على الساعة 6 أيضا، يعني صار في تكرار للرقم 6 4 مرات. 4 ضرب 6 24 أيضا بيطلع 6. أما هو الرقم المفضل 3 ستات، هذا الرقم المفضل البعض بيعتبروه رقم سلبي أو شيطاني. هي الأرقام على حسب ما يوجه لها الفكر. مثلا لما منقول نحن تقاطع 3 أعداد بتمثل الرقم 6، 3 ستات مرت ببداية هذا الشهر 6/6/2022 رح تتكرر الآن ب15/6/2022. 15 لأنه 5 و1 6، ورح تتكرر أيضا ب24 4 و2 6. هذه التكرارات لنفس البوابة الرقمية عم بتعيد الاختبار. هي فرصة إلنا لنقلب الرقم 6 ليصير 9. 3 ستات عم بيمثلوا 18، 8 و1 9. يعني الإنسان الواعي فرصة إله إنه يرجع يستفيد من التجربة، يغض النظر تماما عن كل شيء عم بيشوفه سلبي. أصلا كل شيء بنشوفه بالحواس يعتبر سلبي بالنسبة له اللي بنشوفه بداخلنا إذا كان إيجابي. إذا عم نشوف الشيء السلبي خارج ذاتنا، إذا عم نشوف انعكاسات ما بداخلنا في العالم المظهري أو العالم الخارجي. فهي البوابات عم بتكون نشطة جدا. هذا النشاط له اعتبارات روحية، هي وسيلة لاستقبال رسائل من أكوان ذات أبعاد فائقة الدقة. هذه الرسائل إما عم بتسرع الطاقات السلبية فينا ونشيط غضبا أو حقدا أو حسدا، وهي بتكون بوابة سلبية، أو نغض النظر عن كل ما في الوجود الخارجي من خوف وقلق وهم ووهم وتجارب الماضي التي تتكرر الآن بالعام 2022. ثنائيات عام التكرار 2 2 2. عم تتكرر تجارب الماضي لعلنا نعي. هي فرصة إلنا اللي فاتته البوابة السابقة 6/6/6 الآن ستتكرر 15/6 وتتكرر أيضا ب24/6. لا يعني إنه هذه البوابة فقط وانتهى الأمر، لا، بهي البوابات بتكون هناك عملية تسريع طاقي معين، وبالتالي إما عم نكون تعساء أو سعداء أكثر على حسب توجهنا الداخلي، على حسب عملنا على أنفسنا، على حسب جهادنا بداخلنا. الجهاد لأجل ماذا؟ لأجل طرد الشر منا، لأجل طرد الحقد الحسد الفتن الغضب، وهكذا طرد السلبية. أما اللي عم ينغمس فيها عم يغرق أكثر. إذا فرصة إلنا الآن إنه نصعد مع هاي الموج الصاعد بالرغم من صعوبته. طبعا ال6 شهور القادمة اللي هي بال2022 كل طاقتها عم بتمثل هذا الاتجاه. ليست فقط هالبوابات، هي البوابات بدايات تسريع لبث همي ونشاط معين بداخل النفس لكي نقفز على سلم الوعي، نصعد أكثر. فإذا 6 شهور القادمة طبيعتها عم بتكون بنفس الأسلوب. اللي رح يحافظ على السلبية بداخله رح يغرق، هاو الجحيم. اللي عم يطرد السلبية ويصفح يغفر ينسى من خلال قوة النور، هي قلب ال6 لصارت 9، رقم التمام والكمال. فإذا بوابات 3 أرقام ستات عم بتمثل 18. 6 ب3 يساوي 18. 8 و1 9 عم بصير إذا إشارة مباركة
للعود الحميد لداخلنا. هي ما علم لا شعوذي ولا سحر ولا أفلاك ولا غيره، عبارة عن رسائل دوعية بتنشط الهمة فينا لعودة شخصيتنا الحقيقية، بعيدا عن وهم الاعتقادات والخرافات وما شابه. تلكم أي الاعتقادات والخرافات، الاعتقادات ما بقصد فيها العقيدة الإلهية المركزية، الاعتقادات هي وهم الظنون. كل إنسان عامل عقيدة خاصة فيه وعم بيحارب الآخرين. اللي ما بيدخل بقوة الوعي الصافي لعمقه الوجداني الآن بنفي هي السلبية، رح يبقى بمحيط العالم السلبي، وهي معنى من معاني الجحيم. فنحن الآن إذا بفرصة رح نستفيد من هي البوابات الطاقية بنشاط أكثر، بالذكر، بالصلاة، بالتأمل، بمتابعة التأملات، بسلسلة التأملات اللي اقترحناه اللي بتحبوه. ما رح يكون في شيء خاص، هو على حسب التسلسل التأملي بأي مذهب كان، ما في مشكلة. المهم الصلاة هي صلة داخلية، وهي البوابات عم بتكون لحث النفس لكي تتواصل مع الحقل الموحد، مع النور الإلهي أكثر وأكثر من خلال هي التقاطعات الفلكية. الآن نحن أيضا بالقمر بدر، أي انعكاس لهي الطاقات الأثيرية بشكل كبير كثير. رح يكون أيضا البدر بالشهر القادم مميز، له ميزة. جورو بورنيما بيسموه العلم الكامل، المعلم الكامل. من هو المعلم الكامل؟ أي انعكاس هذا النور بكماله عن الشمس، وبالتالي عم يعطي رسائل دوعية أيضا. فهذه الإشارات اللي عم تحدث، كانت كسوف أو خسوف في هذا العام، عم تستمر لكي نحصل الحقيقة بنفي هالخسفات اللي بداخلنا، هذه الفجوات الضدية اللي بداخلنا هي اللي معوقتنا عن رؤية الحقيقة، مثل لما بصير في خسوف أو كسوف. أما هذه الإشارات الفلكية، بدر تام، اكتمال القمر الآن نحن به، وهذه مثل هي الأرقام والاصطفاف الفلكي اللي عم بصير، هذه كلها رموز بيقراها اللاوعي فينا. بيحكوا كثير بهذه العلوم، كل واحد معه حق من خلال وجهة نظره، لأنه بينحكى عن فضاء الاحتمالات، عن احتمالات كثيرة وعن عوالم كثيرة بهي العلوم. أما جوهرها الأساسي نفي السلبية منا لنصير بشخصية إيجابية لكي نتقبل النور الإلهي. الله يتقبلنا ويتقبل الجميع بالرضا يا رب. سلام لكم وللجميع.